السلام عليكم اخوان، معكم بايكر انفو فيديو جديد. اليوم غادي نحاولوا نمشيو لتشديرت، قريه تشديرت اللي بعيده على ايمليل ب 17 كيلومتر. على حساب واحد الارتيكل كنت قريته في الانترنت وعلى حساب الهضره ديال الناس اللي تما، باللي راه اعلى تجمع سكاني بالمغرب هي هاد القريه ديال تشديرت. بغض النظر واش هي اعلى ولا ماشي اعلى، الصراحه الجو ديالها كيكون واعر بزاف، لا في الشتاء لا في الصيف. الشتاء كتكون كلها ثلج، وفي الصيف كتكون كلها خضراء. واخا الصيف هي ديما خضراء على طول السنه. غادي ندوزو ان شاء الله على تحناوت، ومن تحناوت غنطلعوا الامليل عاد باش غادي نمشيو لها هي. خليكم مع السينيماتيك ديالها باش تشوفوها. تحناوت يا تحناوت، دابا غادي شادين حنا ان شاء الله الطريق لإمليل، جبال الأطلس. هنا كيجي بنادم كيرتاح. هذا هو الفيلاج ديال تحناوت. من هنا غيبداو الجبال. عشاق السرعة راه خصهم، عشاق السرعة والفيراجات خصهم الصراحة يجيو هنايا. هنا فين كاين الفيراجات. واو على منظر كيدير. شو الدوار كيدير تما، جا في القمة.
مشي على دوار رجال هيه. الجبال يا سلام. طريقة محبوسة واقيلا. فيراجات اخوان، الفيراجات. الطبيعة والفيراجات بجوج ملاقين. هذه هي اسني. دخلنا للاسني دابا كما كتشوفوا. هذا هو الفيلاج ديالها، زوين، منظر زوين هنايا. مازال حنا ان شاء الله غنطلعوا لإيمليل، بعيده من الفيلاج ديال اسني بشي 17 كيلومتر، باش بعيده من هنا. هاد السوق واقيلا كيعمر نهار الاربعاء، الا ما خفت نكذب، الاربعاء ولا الاربعاء، واقيلا الاربعاء باش كيعمر. Enregistrement. هادي هي الرومبو اللي كتطلع لإيمليل. يا هادي كدار من هنا إيمليل. هادي هي الطريق كما كتشوفوا الاخوان. الطريق مضيقه شويه. حنا غاديين دابا بموطور، ولا تلاقيتي مع طوموبيل خصك تزاحم معاه، ولكن المناظر تنسيك في كلشي. يا سلام. هنا خصك تحضي بزاف باش ما تلاقاش مع شي واحد. الطريق شويه مكرفسه.
السلام عليكم الاخوان. حنا دابا غادي ان شاء الله اعلى قريه جبليه كاينه في المغرب، واحد القريه سميتها تشديرت. هذا الاسم غيكون امازيغي، ما عرفناش المعنى ديالو، ولكن ان شاء الله فاش نوصلوا تما نقدروا نسولوا شي واحد شنو كيعني الاسم ديال تشديرت. مناظر واعره واعره بزاف، طريق مكرفسه شويه، وانما الموتور بعدا راه دايز كوميم. هنا في ايامات الثلج راه كيكون الثلج طايح بزاف، حتى الجو دابا راه بارد، راه ما سخونش. الجو تبارك الله هنايا، يا سلام يا سلام يا سلام على الجو، الماء موجود. هذاك هو الدوار ديال تشديرت كما كتشوفوا، تبارك الله الطبيعة، السحاب والغمام.